السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير، واهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله النهارده نشتغل مع بعض غرزة جميلة قوي، وان شاء الله تكون سهلة وبسيطة وكلكم تقدروا تعملوها. هنشتغلها بإبر رقم 4. ده شكل العينة اللي احنا هنشتغلها. هبدأ اعمل معاكم قبلها واحدة في الفيديو. دي بتبقى قاعدة كوباية او مفرش صغير نواصله ببعضيه، او آم، قاعدة برضو طبق صغنن. ان شاء الله نشتغلها معاكم. برضو الدايرة اللي في النص الصفرة دي برضو باللون الاصفر، ومكان اللون البامبي ده مش متذكرة اسم اللون بصراحة، بس احنا مكان اللون التاني هنشتغل لون بترولي. تمام. هرتفع معاكم 6 سلاسل وبقفلها بمنزلقة، وبشتغل جواها 18 عمود بلفة. ده هيكون معايا اول صف. تمام. ارتفع 3 سلاسل وهدخل جوه الدايرة هشتغل 17 عمود بلفة، وال3 سلاسل اللي انا عملتهم هيعتبر معايا عمود، هيبقى كده معايا 18 عمود بلفة. طبعا انا لازم اعد العواميد بتاعتي، لان هي لازم تكون عدد زوجي، لان انا بضاعف الصف التاني، فما ينفعش تكون عدد فردي معايا. تمام. اشتغل بقى فوق كل عمود 2 عمود بلفة لغاية ما اخلص الصف رقم 2. يبقى انا الصف الاول بيبقى عدد زوجي برضو، وباجي للصف التاني بيبقى مضاعفات الصف الاول. يعني انا هشتغل 36 عمود بلفة. نعد شغلنا كويس عشان ما نغلطش، عشان يبقى شغلنا مظبوط ان شاء الله. طيب حبايبي، خلاص كده اول صفين خلصوا معايا زي العينة بالظبط اهو. هبدأ ان انا اشتغل الصف التالت. تمام. وكمان هشتغل الصف اللي في النص ده اللي هو باللون الفوشيا. تمام. هشتغل معاكم باللون البترولي. يعني انا حبيت ادخل اللون دول مع بعض عشان يبقى شكلها واضح يعني، يبقى شكل الغرزة واضح معانا. تمام. هنا اشكل غرزة عادي جدا، غرزة بدائية. تمام.
وهابدأ إن أنا أشتغل بقى إيه في ال ع غرزة المنزلقة، هاشتغل غرزة المنزلقة اللي هي عندكم أهي بعد أول صف، عملت عقدة عادية وجيت دخلت من قفا الشغل كده، ومن أي غرزة موجودة دخلت فيها خدت الخيط ودخلت بمنزلقة، وهكمل منزلقات لحد ما اخلص الصف كله داير ما يدور. تمام. كده اول صف خلص معايا. هعمل ايه عشان اقفلها؟ برضو هاجي مكان ما دخلت من القفا الشغل كده، واكون شادة الغرزة معايا، واجي واخداها وخارجة بيها من ورا الشغل. ماشي. وهاجي مرتفع بقى ايه سلسلة او سلسلتين اقفل بيها الصف. تمام. كده ايه الصف المنزلقة معاكم اهو خلص. هبدأ ان انا اشكل بقى ايه الغرزة بتاعتي اللي هي من فوق دي، هبدأ ان انا اعملها باللون البترولي. حبايبي خلاص هنا هبدأ بقى انا اشكل الصف رقم 4. دخلت في اي عمود. تمام. وهبدأ اشتغل جواه 4 عمود بلفة. طبعا التلات سلاسل اللي انا ارتفعتهم بيعتبروا معايا عمود، يبقى انا اشتغل جنبهم ايه في نفس الغرز، واشتغل 3 عمود بلفة. ادي 3، ادي كده 4 بالتلات سلاسل اللي انا ارتفعتهم. وكمان برتفع بعد ما اخلص ال4 عمود برتفع 5 سلسلة، وباجي خارجة منهم، وباجي بقى في اول عمود انا عملته، باجي في اخر غرزة فيه كده بدخل فيها واجي شداها كده بمنزلقة، وبشتغل جواها بشتغل جواها غرز حشو. تمام. ادي اهو كده خرجت بالمنزلقة زي ما قلتلكوا. هبدأ بقى ان انا اشتغل هشتغل غرزة الحشو. تمام. 1 2 3 4، ادي 5 6. باجي في الغرزة السابعة، شايفين البريدين اللي انا دخلت فيهم دول؟ كل غرزة يعني كل غرزة رقم 7 باجي عندها كده وبدخل فيها واعمل واعمل منزلقة. تمام. هسيب 2 عمود وهدخل في التالت اكرر نفس اللي انا عملته بالظبط، واعمل 4 عمود بلفة، وبرتفع 5 سلاسل، وباجي قافلاهم بمنزلقة في اول عمود، وبشتغل جواهم حشو 7 حشو في الغرزة السابعة. بدخل في البريدين من ورا زي ما انتوا شفتوهم بالظبط كده، وهكرر كده لحد ما اشتغل 4 بتلات على نفس النظام ده. خلص وارجع لكم.
أنا طبعًا خلّصت ال4 بتلات زي ما قُلت لكم، وباجي في بعد آخر بَتلة عملتها باشتغل في الغرزة اللي من بعدها على طول عمود بلفة، تمام، لمدة 7 غرز، يبقى أنا هاعمل كام عمود بلفة، هاعمل 7 عمود بلفة فوق كل غرزة عمود بلفة، تمام، كده 4، آدي 5، آدي 6، آدي 7 أهو، تمام كده. هابدأ برضه إن أنا أعمل إيه، هاعمل 4 بتلات تاني جنب بعض، باسيب بين كل واحدة والتانية عمودين، ماشي، باسيب بين كل واحدة والتانية عمودين، هنا باشتغل برضه في كل غرزة 4 عمود وباشكل فوقيها 5 سلاسل وباقفلهم بمنزلقة، وباشتغل جواهم 7 غرز حشو، وباجي في الأخيرة باعملها بين البريدين اللي ورا، وباعملها غرزة منزلقة، وباسيب بعدها 2 عمود، وبادخل في التالت برضه باعمل نفس البدلة دي، خليكم معايا لغاية لما اخلصها. طيب أنا خلصت البتلات بتاعتي واشتغلت في الغرز اللي بعدها عمدان بلفة 7 برضه، ولو في مثلا عمود زيادة عمودين عادي برضه بنكملهم عمود بلفة. أتمنى تكون القاعدة عجبتكم ويكون شكلها حلو، وإن شاء الله تكون كلكم تعرفوا تعملوها. ولو الفيديو عجبكم متنسوش تشتركوا في القناة.